Okay, today our chapter is about sorting algorithm. Sorting is a fundamental application for computer done to make finding data faster. In sorting, we can take an array as an input and sort it from the smallest to the largest value so that we can search for any data later. Okay? Many different algorithms for sorting can be used. One of the difficulties with sorting is working with a fixed size container, which is an array. We know before that if we resize the array, that will be too expensive. Okay? There are many different types of sortings, but we will study these four types of sorting only. Okay? We have the selection sort, the insertion sort, the merge sort, and the bubble sort. The big O, or the timing taken by each algorithm, is as follows. هو لازم تحفظوهم. Okay? Selection sort timing إلها قديش؟ N squared. ال insertion n squared. ال merge sort n log n. وال bubble sort n squared. Okay? Which one is the less time? Merge sort. N log n takes less time. I will start with the first algorithm. Okay? All of them is n squared except the merge sort is n log n. Okay? Bubble selection sort. How does it work? We will see the algorithm and then I will give you an example. First, we search through the list and find the minimum element, smallest element. فإذا selection means select the minimum and put it first. This is the main principle of selection. Swap, then, when we find the minimum, we will swap the smallest element with the first element. Repeat, starting at the second. The first one is sorted because we took the smallest element and we put it first. Then we will start with the second element, then the third, لحد ما نوصل لوين؟ For the last element. Okay, this is an example for sorting. We have the following array. How many elements in this array? 5 elements. First, as I said, pay attention. We will search for the minimum. How we can search a minimum if we want to write an algorithm? First, we take this as a minimum. Okay? ناخذ هاي كأنه minimum. Then we will compare the second one with the first. If it is smallest, ساعتها هاي بتصير ال minimum. Okay? No, ما بنعمل swap. نعمل comparison هاي مع هاي، مين أصغر؟ 33، يعني ال minimum بهول الاثنين هي مين؟ 33. بنرجع بناخذها مع مين؟ 30. مين ال minimum؟ 33؟ 35 sorry. مين minimum 35 or 30؟ 30. ناخذها مع مين؟ مع 60 بعدها 30. ناخذ 20، مين ال minimum؟ 20. Now we will swap. مين مع مين؟ 20 with 35. يعني next step شو بيصير عندي هلا؟ Swap بين مين ومين؟ لقيت 20 هي ال minimum، بعمل لها swap مع أول element، يعني صار عندي 20 هون with 35 هون. هاي sorted. بتطلع على مين؟ على remaining elements. مين ال minimum هون؟ 30. Then I will swap 30 with 65. So the first two elements are sorted. Okay? فإذا مين صار عندي sorted؟ 30, 20 with 30. Now I look for the minimum. مين ال minimum هون؟ مين ال minimum؟ 35. 35, I will swap 35 with 65. Okay? Then 60 and 65, مين minimum؟ 60. لو كانت 60 بعملها swap مع حالها، يعني بعدها كأنها شو؟ 1 swap. فإذا 60 بعملها شو؟ Swap مع ال 60. ال 65 حتصير sorted لحالها. يعني أنا بعمل من هون لوين؟ لقبل آخر وحدة، آخر وحدة هي حتصير. the minimum and put it first. Okay? فإذا this is the last step. ال code, Java code for selection sort. هذا اللي مش بنقول. Okay. شو ال code for selection sort؟ فإذا عندنا هون حناخذ input هي شو؟ ال list. Okay؟ ما حترجع شيء لانه بال memory حتعمل sorting لل array. Okay. رح اخذ value شو سميه min، لانه انا على طول بدي فتش على شو؟ على ال minimum value. حاخذ value ثاني حسميه شو؟ temp. Okay؟ هيدا ال temp لشو بدي اعوزه؟ ما نحن بدنا نعمل swapping على طول، قلنا بدنا شو؟ بدنا third variable. Okay؟ فاذا اخذت min واخذتها. مثل ال algorithm اللي كنت عم فكر فيها، اعمل له روح ب for loop من first element اللي هو على اي index؟ zero، لوين حيوصل؟ على قبل اخر element، هو اخر element length minus 1، ما بيوصل على length minus 1 لانه قلنا ال length minus 1 حيعتبره sorted، بيوصل لوين؟ على length minus 2. يعني انت if we have this array حيبلش 0 1 2 3 4، حيبلش من ال zero وال test بده يعمله لوين؟ لهون، لانه انا قلت لكم هيدي already حتكون sorted بالنهايه. انت لما تبدليهم ما هي حتكون الكبيره ساعتها وصلت للاخير، اذا كلهم رتبتيهم يعني الاخيره مرتب. Okay؟ طيب جيت اول شيء شو اخذت؟ Minimum equal i. For the first step minimum ال i قد ايه قيمتها؟ i ال index zero. فاذا ال minimum شو بدها تكون؟ يعني مثل ما قلنا هيدي حاعتبرها اول شيء شو؟ Minimum. ليه هي مش ال minimum، ال index تبع ال minimum. Okay؟ يعني اللي هي شو؟ Zero. ال location تبع ال minimum حاعتبره اول شيء وين؟ على ال zero. بيقول لك طيب هاي minimum، هلا من وين لوين بدي قارنها لهي مع مين؟ مع اللي مع كل البقايا. فقلت له for loop ثاني، تروح من وين؟ I plus 1، اذا هي على ال zero من ال I plus 1 لوين؟ على الاخير، على ال list dot length، وبدنا نعمل ال test تبع ال minimum. قلنا if list of j، شو قصدي list of j؟ هاي ال j او هاي او هاي او هاي، if list of j less than list of minimum اللي هي هاي، ساعتها مين صارت ال minimum؟ هي على index ال j. Okay؟ يعني هون انا for example اذا عندي 5 3 7 2 1، حياخذ اول شيء مين ال minimum؟ على ال index min اللي هي 5، بيرجع بيقارن 3 مع ال 5، list of j هي 3، ها؟ 3 less than 5، yes، مين صارت ال minimum؟ على ال j اللي هي على 1. Okay؟ رجع فات شو j؟ 7، منا less than، بعدها ال minimum مين؟ على 1. رجع اخذ مين؟ 2، 2 less than 3، وين صارت ال j؟ ال minimum وال j؟ هاي ال minimum. ونفس الشيء بالنسبه لل1، لقط ال index تبعه. Okay؟ فاجى قال لك بما انه لقط ال index تبعه، مع مين بده يعمل لها swap؟ مع ال zero اللي هي i، بيعمل له شو؟ Swap. بيرجع بعيدها على مين هلا؟ من ال1، من 1 من 1، ومن هاي بياخذها من وين؟ من ال2 لوين؟ للاخير. بيرجع بياخذ ال2، بيرجع بياخذ ال3 الى اخره. عرفنا هاي كيف عم تصير ال swap؟ هو حيعرف variable شو اسمه؟ Temp. حيقول شو بده يعمل؟ هيدي هي مين؟ ال min وهيدي ال i. هون بده يعمل لهم swapping. شو بيجي بيقول؟ ال temp equal list of i، يعني شو حط بال temp؟ 5. رجع قال list of min وين حيحطها؟ فاذا list of min حطها وين؟ بال list of i، يعني هيدي صارت 1، وبعدين ال 5 لوين حينقلها؟ لهون. هاي عمل لها swap. نفس العمليه بدها تصير لوين؟ على ال k. يعملوا swap، بس if شو؟ If شو؟ انا كنت condition. If هاي هو بفتش على ال minimum، مين ال minimum لكل هول ال numbers؟ مين ال minimum لكل هول ال numbers؟ 1. بفتش عليها وبيعمل لها swap مع الاولى، مع first index. ايه بيرجع صارت هاي 1 5، بيرجع من الثاني بيعمل لها، بيروح بفتش على ال minimum من الثاني وطلوع بيعمل لها swap مع الثاني. هيدي ال algorithm of sorting اللي هي شو بنسميها؟ Selection sort. كلنا okay بالنسبه لل selection؟ Okay. Insertion sort. ال insertion sort يا شباب هي based on like card players. لما نحن بنلعب او نرتب اوراق ال cards بيكونوا كلهم مغطيين، يعني ما بنشوف شيء، بنبلش نسحب شو؟ اول card، نعتبره اول card sorted. بنسحب الثاني بنرتبه على اساس مين؟ يا بنحطه قبله يا بنحطه بعده. بنسحب الثالث يا بنحطه قبله او بالنص او بعده، okay؟ فاذا هاي شو بنسميها هاي بالمثل؟ insertion، يعني عم بسحب card وبحطه بالمكان ال place المناسب. فاذا هون يا شباب player keeps card picked up so far in the sorted order. ما بدي تلخبطوا بين اثنين. بال selection شايفهم كلهم. صح. بال insertion ما عم بيشوف الا اللي عم يكشفه، okay؟ فاذا هيدا الفرق. فاذا player keep card picked up so far in sorted order. When the player pick up a new card, make a room for the new card بال place اللي هو مناسب له. okay شباب؟ فاذا خلينا نشوف كيف بتصير العملية. To make room, hold the target value in a variable. Okay? Shuffle elements to the right. بنزيح ال elements على ال right لحطه شو؟ محل ال place المضبوط. هلا بنشوف كيف بال example. فاذا هيدي ال algorithm، the first item is sorted. يعني هون بنبلش من وين بنبلش؟ للثاني، اول وحده بعتبرها sorted لو هو مش محلها المضبوط، بس هو مع الوقت حتروح على المحل المضبوط. Compare the second item to the first. If smaller, swap. Third item compare to item next to it. Need to swap. After swap, compare again. And so on. هيدا example. هون our array شو فيها elements؟ 20, 8, 5, 10, 7. Okay؟ شو قلنا أول element؟ ما بعمل شيء. Sorted. The first element is sorted. ببلش من وين؟ Second. Second element. Second element اللي أنا عم بعمل عليه test دغري بحمله وحطه بال temp. من بعد ما احطه بال temp بقارنه مع مين؟ مع اللي قبل منه، يعني هونيك كنت عم قارن مع البعد، هون عم قارن مع مين؟ مع ال before. Okay؟ بقارنه مع اللي قبل منه. 8 is less than شو؟ 20. يعني شو لازم تقعد ال 8؟ محل 20. دايما بما انه ال 8 لازم تقعد حد محل 20 وال 8 حافظتها انا هون، بزيح 20. عملنا شو؟ Shift لل 20، بس 20 صارت وين موجودة؟ محلين. دايما ال place اللي بدي احط ال value محله حيصير موجود شو بمحلين. ساعتها شو بعمل بال eight؟ بحطها، بجيبها من ال temp وبحطها هون. صاروا اول اثنين شو؟ Sorted. هلا بجيب الثالثة وبعمل لها comparison مع مين؟ مع الاثنين اللي قبلها. انا ما شايف اللي ورا ال after، انا شايفه بس ال before. فاذا ال next step حتيجي مين؟ ال five. ال five directly وين بحطها؟ بال temp. بيجي شو بعمل فيها لل 20؟ بعمل compare مع ال 20، اصغر منها يعني لازم زيحه. شو اعمل هون؟ Swap، shift. هلا shift وممكن حسب الكود ممكن يحطها هون يعني باول case. فاذا رجع قارنها مع مين؟ مع ال eight. وشو عمل لل eight كمان؟ كمان اجى بالنهايه ورجع حطها لل five. هو لازم يحطها محل ال eight، فهي حتكون 8 8 20 10 7. كلنا okay؟ ولا ما كثير؟ Okay. هلا اجت مين؟ ال ten. ال ten. ال ten مع مين بدي قارنها؟ مع الثلاثه اللي قبلها. بتضلك تقارنها تصير غلط. 10 less than 20 يعني لازم شو اعمل ب 20؟ زيحه. 10 less than 8؟ No. فاذا وين هي محلها؟ محل 20، بحطها محل اول 20. Okay شباب؟ هلا مين اجى؟ 7. 7 less than 20؟ Yes، يا اذا هاي بدها تعمل shift. نرجع 7 less than 10؟ Yes، ال 10 كمان حتعمل shift. يعني هيدي شو بدها تصير؟ 5 8 10 20 20 first. اكيد هون شو في؟ 7. برجع كمان لان 7 less than 10 بدها تصير 5 8 10 10 20، وكأنه لانه كمان ال 7 less than 8 شو بدها تصير؟ 5 8 8 10 20. وين بدها تقعد ال 7؟ محل اول 8، يعني 5 7 8 10 20. عرفنا الفرق بين ال selection. selection وال insertion؟ Selection عم تقارن مع كل اللي بعدها وتلاقي ال minimum وتعمل swap. هون لا، هون عم تقارن مع اللي قبلها، أول وحدة بتعتبرها sorted، بتبلش الثانية بتقارنها مع قبلها وحدة، الثالثة بتقارنها مع قبل اثنين، إلى آخره. Okay شباب؟ فإذا هي آخر step. Okay؟ مثل ما قلنا اجيت وين انا عندي 37 ال 7 ال algorithm او الكود تبع ال insertion sort. هونيك باول for loop بلشنا من ال zero ووصلنا ل length minus 2، صح؟ هون حبلش مش من ال zero، ليه بلشت من ال1؟ لانه اعتبرت اول وحده sorted، فبلش من ال1 وحيوصل لاخر element اللي هي length minus 1. Okay؟ شو اجى عمل اول شيء؟ قولوا لي، خلينا نعمل trace. For example خليني بلش هيدي array. Okay؟ حطيت 0 1 2 3 مثلا، حطيت هون 5 3 7 2. Okay؟ بلش من وين؟ 3. بلش من ال1، من 3، فاذا هيدي ال i first، هيدي هي ال i. جيت شو قلت انا؟ 10، حط 10. Okay؟ حطينا فيها least of i. مين هي least of i؟ حطيت 3، فاذا اللي عم بعمل لها test عم حطها بال10. Okay؟ رجعت شو قلت له؟ J equal i، يعني j ال i 1 وال j كمان شو؟ 1. ركزوا هون هلا، هي الفكرة. While j positive and temp less than j minus 1. شو قصده j positive؟ يعني قبل j positive. J positive لانه هو شو بده؟ عم تقول له انت temp less than شو؟ Least of j minus 1 اللي هي قبل منها، يعني هي عم بتقارنها بمين؟ يعني before. باللي قبلها، بس انت لما بتصير هون ما بتقارنها بال3 وبدك تقارنها بال5، فانت لما عم تقول لها اكبر من الصفر يعني من ال1 وطلوع، يعني هي اصلا اذا كانت صفر شو بده يصير هون ال index؟ Negative. Negative، يعني انت يعني هو بده يوصلك لوين؟ بده يوصلني على ال zero، فهمنا؟ لوقفه على ال zero، يعني انا شو عم اقول له؟ طالما عندك حالتين ما وصل وصلت على ما وصلت على الصفر، طالما ما وصلت على الصفر وكمان least ال temp، ال temp بعدها اصغر، قارن لورا. يعني لقلكم شو؟ رح اعطيكم هون هيك كبرها شوي، okay؟ رح اعمل هولي هلا sorted وفرجيكم شو قصدي فيها. Okay صار. Okay؟ افترضوا وصلت لوين؟ على 3. انا شو حقارن؟ كيف بعملها؟ اعتبره هو زبطه. ال two شو بقول له؟ قارنها مع ال seven. بما انها اصغر من ال seven بعد برجع جوا. ال two بقارنها مع مين؟ مع ال five. بما انها اصغر من five حرجع جوا. ال two بقارنها مع مين؟ مع 3. بما انها اصغر من 3 كمان بدي ارجع جوا. بس هون حيوقف ولا شو اللي بده يوقفه؟ انت عم تقولي له انه لما تكون اكبر من zero. ها اول شغله. او شو اللي بده يوقفها؟ افترض هون في 1، في 1 وهون في 3. ال two less than 7 لازم تزيحها، ال two less than 3 لازم تزيحها، بس بما انه ال two اكبر من 1 يعني قلبتها لهال condition، يعني لازم يوقف هون. Okay؟ فانت عم بتوقفي لي two cases، انت ال two cases يا انه وصل على ال zero ببدلها مع ال zero، يا انه ممكن يكون واصل لبعد ال zero لانه وصل لمحل ال position اللي لازم تنحط فيه. Okay، شو بيعمل ساعتها؟ Least of j، least of j minus 1. يعني شو يعني least j، least j minus 1؟ يعني عم بيحط على j، يعني مش هاي ال temp فيها مثلا 2، انا عم بعتبر عم اشتغل على هون عمل shift. هون شو عمل؟ Exactly، حط هون كمان شو؟ 7. رجع شو قلت له؟ ال temp، temp حطها ب least j minus 1، يعني هون شو حاط؟ 2. Okay؟ يعني هون عم يعمل دغري swap مع كل element. Okay؟ مش مثل ال example من شوي بس عمل shift. هلا حسب الكود انت شو كاتب، فيك تقول له ضلك زيح اعمل swap لما تلاقي ال position. هون عم يعمل swap كل ما بيلاقيها اصغر. Okay؟ ليوصل على ال position. Okay؟ يعني ال two عمل لها هون، هلا بقارنها مع ال three. بما انها بعدها اصغر منها شو بده يعمل هون؟ Swap، بيرجع بيقارنها مع ال one، اكبر منها يعني ال position تبعها. Okay شباب؟ هيدا example. هيدا ال example مطلوب نعمله على ال insertion sort، تعدل له كم comparison عم بتساوي وكم swap. هلا. selection وعلى ال insertion عشان نراجع ال selection. ما نلخبط بالاثنين. فاذا حبلش اول شيء على شو؟ مش مثل ال question، انا حاسال على ال selection وشوف عدد ال comparison وعدد ال swap. كم مرة عم بعمل comparison؟ كم مرة عم بعمل شو؟ swap. فاذا انا حاخذ هون شو عندي؟ 45 3 15، هيك بنكتب بال exam. ها 27. هلا عم بعمل اي method؟ Selection. Selection. شو بتقول ال selection؟ Select the minimum و put it first. Swap it with the first. مين ال minimum هون؟ 3. 3. بعمل لها swap مع مين؟ 45. فاذا بس okay مزبوط 3 45 50، البقايا بضلوا مثل ما هن 9 27. Question، كم swap عملت؟ 1. فاذا هون عندي شو؟ 1 swap. طيب كم comparison عملت؟ مرة. وحده؟ لا. لا كلهم. كلهم عملتهم. ليك 45 حقارنها مع 3. بعد برجع هاي جوابها طلع 3، بقارنها مع هاي صاروا 2. بس هذا ما اسمه 3 4 5، انا 5 comparison. بدي اعمل comparison مع الكل ليلاقي انه 3 minimum، نحن هلا شايفينها عم نقول 3 minimum. Okay بس هو بقارنها مع الكل، يعني قارن 45 مع 3 قال 3 minimum، بس بده يتاكد بعد انه ما في minimum اكثر منه. Okay؟ فاذا هون كم comparison؟ 5. 5 comparison. Okay. اول وحده. هلا بيجي اول وحده شو صارت؟ Sort. باخذ هلا الثانية وبقارنها مع مين؟ مع اللي بعدها لشوف مين ال minimum. مين ال minimum هلا؟ 7. 7. ال 7 بدي اعمل لها swap مع مين؟ 45. يعني صارت 3 7 15 9 20 45. كم swap؟ وحده. وحده. 1 swap. 4 comparison. كم comparison؟ 4. كل مرة عم تقل مرة، لأنه هاي مع هاي 1 2 3 4، 4 comparison. فإذا قديش؟ 4 comparison. بعدين أول اثنين. أول اثنين شو صاروا؟ Sort. هلا برجع بختار مين؟ ال minimum. فإذا أول اثنين sorted بختار مين ال minimum؟ 9. عملت لها swap مع مين؟ مع 15 20 45. فإذا هون شو صاروا؟ Sorted. 1 swap. 3 comparison. 3 compare. مين كفي؟ شو عندنا هلا؟ 20. 20 هي sorted، بس بتعمل swap مع حالها، يعني بعدها دايما عدد ال swap ب selection هني قد عدد ال items minus 1. Okay؟ فاذا هون شو بده يصير؟ 3 7 9 15 20 بتعمل swap مع حالها 45. 4 swap، 1 swap sorry، و2 compare. بس ما بيطلع بس تسعة وحدة. swaps. لا هاي غير method، بس هاي سؤال insertion. هلا انا قلت لك عم حل سؤال ثاني. عندي سؤال سيدي. انت لما فوق عملت 3 7 9 15. ايه 3 7 هاي. لا اللي تحت ده. ايه. كيف على اساس حطيتين كلهم مع بعض؟ يعني swap واحدة بس بين Swap. بين عملت swap بس رجعت. بس ال 15 قصده ناقصه step، انت بال 15. ايه هاي قصدي. لا ليه؟ 15 بدك تعمل مع 3 7 9 sorted. 15 كمان بدها تعمل swap مع حالها. اصغر منها. ما انا عملت هون. 15 بدها تعمل swap مع حالها، انت عملت 20. Okay sorry، إيه لا كان هون في 15 swap برجع 20. هون ال comparison مرة واحدة. يعني هون لل 15 معه حق، وبرجع بعمل لمين؟ لل 20. يعني عندي بعد هون شو step؟ 1 swap. فاذا 1 swap و1 compare، ما هو اخر شيء هيك حتوصل 1 swap 1 compare. يعني كم swap؟ 1 2 3 4 5. قلت لكم قد عددهم minus 1. Okay، وعدد ال comparison ببلش 5 الى 5 وبتنزل في نزول هيك. هيدي constant بالنسبة لل selection. كلنا okay على ال selection؟ بس ما فهمت انا ليه عم 15 وال 20 عم تعمل swap مع حالها؟ هي ال algorithm هيك بالكود، اذا هيدا اللي اشتغلنا له وعملنا له trace بتعمل swap مع حالها، يعني بتبدل مع حالها. ما في اصغر منه. هي يعني هون عم تقولي له اذا اصغر منا strictly، صح؟ اذا اصغر منا strictly عم يعمل شو؟ يعني هون عم حط مش less than or equal، عم حط اذا less than حطها minimum. فهون انت شو عم تعملي؟ يعني عم تجبريه يعمل swap لو كانت هي المحل ال position المضبوط. Okay؟ Okay. طيب خلينا نعملها على شو شباب؟ على insertion. Insertion sort. وفي معنا ال result. شو عندنا أول شيء؟ 45 3 15 9 20. شو بتقول ال insertion؟ نعتبر أول element sort. أول element شو؟ Sort. بلش بمين؟ ب 3. قارنه مع مين؟ 45. فإذا حقارن 3، فإذا كم comparison عندي أول مرة؟ 1. Okay، شو حيصير هون عندي؟ Swap. فإذا هون حقول 3 45. بس ما عم بيصير swap، عم بيصير في shift وبعدين بتحط. ايه ما هي swap، هي العملية كاملة حتكون swap. Okay، shift مع ما هو عم تحطه بال i minus 1 وترجع تجيبه من ال temp لهون، ما هي عم تكون العملية كلها swap. مش بتصير عكس هيديك؟ ها؟ مش بتصير عكس هيديك هلا؟ ايه عكسها، عم نقارن مع هاي 15 9 20 7. Okay؟ هلا شو بيكونوا اول اثنين؟ هلا هن not sorted، بس انه مبدئيا هون اشتغل. هون اول شيء حيكون عندي 1 swap طلع 1 comparison 1 شو؟ هون. طيب جيت هلا عندي مين؟ 15 15 حقارنها مع 45 وما عرفت اكبر منها شو حتعمل؟ اصغر منها شو حتعمل؟ Swap. يعني اول مرة حتعمل مع مين؟ مع ال 45، هاي اول مرة. بعدين ال 15 مع 3 هاي تاني comparison، بس ما بتعمل swap، بتعمل comparison، يعني بتعمل مرة غلط، يعني بتكون اكبر منها عم تعمل compare معها. فاذا هون حتبدل بين مين ومين؟ فاذا عندي 1 swap وقد ايه compare؟ 2 compare. فاذا شو حيصير عندي هون؟ 3 15 45 9 27. هلا اجت مين؟ 9. ال 9 بدها تعمل لها compare مع مين؟ مع 45. حتعمل swap، اول swap و1 compare. حترجع ال 9 تعمل compare مع مين؟ مع 15. هاي ثاني swap وثاني compare. 9 مع 3 حتعمل comparison بس مش swap، فاذا 3 comparison 2 swap. فاذا ثالث step بدها تصير 2 swap 3 compare 3 compare. شو بده يصير هون؟ 3 3 9 9 9 15. بس ليك كيف تكتبوها شباب؟ انا ما بدنا نكتبها دغري. انتوا هاي تعملوها اذا بدنا step وحده ما في مشكلة، بس حط لي اياها هيك 3. Okay، حزيحهم صح؟ وين بدها تقعد؟ محل ال 15، مطرح ما بدها تقعد محلها بتكررها مرتين، يعني 15 15 45 and 2 steps. 27. وهون اكيد بال temp شو بده يكون بال temp في 9، يعني وين بحطها لل 9؟ بتصير هون 3 9 15 45 27. هلا هون انا ما عم بيهمني حط steps قد ما عندي ال compare، هو بس سائلني اللي عمل لي، عم لي بس عدي لي اياهم. فينا نعمل ثلاث step. ايه بس هلا انا رح اقول لكم كيف لما بدنا نشتغل ما يسالني على compare و swap، يقول لي بس اعملي لي trace، نكتبها بتفصيل اكثر. هلا شو حتجي هلا؟ مين بدها تجي هلا شباب؟ تفتح 20. فاذا بال temp هلا شو في بال temp؟ 20. 20 20 حنقارنها مع 45، هاي اول comparison وحتعمل swap و swap. 20 مع 15 comparison بس ما في swap. فاذا هون شو بده يصير شباب؟ 2 compare 1 swap 1 swap. شو بدها تصير يعني هاي؟ 3 اذا بدي اعملها ب 2 steps، 9 15 45 45 7 3 9 15 20 45 7. Okay؟ هلا شو بتجي؟ على 7. 7، ال 7 حاعمل لها compare مع ال 45، اول compare، ومع ال 7 compare، ومع ال 15 compare، ومع ال 9 compare، ومع ال 3 compare. يعني كم مرة حتعمل هاي؟ 5 compare. بس كم swap؟ دائما اقل بوحدة ما عدا اول step. 1 2 3 4 بدها تقعد هون. فاذا 4 swap شو بدها تصير؟ 3 9 9 15 20 45. وهلا حتيجي تقعد وين؟ 3 7 9 15 20 45. عندهم لي كم comparison؟ 1 و 2 3 و 3 6 و 2 8 و 5 13. 13 comparison. كم swap؟ كم؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Swap 4 swap 4 5 6 7 8 9. Okay? فاذا هي 9 comparison و13 swap. ايه قليل. اخر اثنين من هاي وهاي. Okay. وصلتي لهون يعني. Okay؟ هلا مين اللي بدنا ناخده؟ 20. 20 بتضلها تعمل comparison لتوصل لمحل انه هي اكبر. فاذا حتعمل comparison مع ال 45، حتعمل comparison مع ال 15، صارت اكبر من مين؟ من ال 15، يعني كم comparison عملت؟ اثنين. وين لازم تقعد؟ محل ال 45. صح؟ يعني swap عملت مع مين؟ مع اللي حد منا. فجيت حطيت 3 9 15، زحت ال 45 لهون، 45 45 7، وين ححطها لل 20؟ Okay، حطها. جيت هلا اجت مين؟ 7. 7 حاعملها compare مع ال 45، اكبر اصغر منها كمان كفي. مع 20 less than 20 كفي. مع 15 less than 15 كفي. مع 9 less than 9 كفي. مع 3 اكبر منها بوقف. هلا صعب انه وقفت على اصغر وحده. كم comparison عملتي؟ 1 2 3 4 5، حطيت 5 comparison. كم swap عملتي؟ وين لازم تحطيها لل 7؟ لازم تحطيها محل ال 9، فبتزيحيهم كلهم لقدام، بصير عندك 9 مرتين وبتحطي ال 7. Okay شباب؟ طيب. هلا هو عاملها كمان ب second way، شوفوها اذا حبيت. طيب هيدا question بدي اعمله انا وياكم، حاعمله كمان على ال two methods. رح نعمل شو؟ هون ما رح اتبع، هو سألني على ال comparison وال swap بس فهمنا فكرتها. رح اتبع انه اكتبه بال details، okay؟ لو طويل شوي. حبلش بشو اول شيء؟ هو على ال insertion، انا رح اعمل ال selection اول شيء. Selection بس ما رح اعد ال comparison وال swap. Selection، فاذا حبعمل شو اول شيء؟ Selection. بال selection شو عندي؟ 2 1 5 4 3 6. بال selection select the minimum and put it first. مين ال minimum؟ 1. شو بعمل هون؟ 1. هم هلا حعدهم 1 2 5 4 3 6. هاي شو؟ Sort. برجع بتطلع هول وبتطلع مين ال minimum؟ مين ال minimum؟ 2. بتعمل swap مع حالها. Okay، يعني شو بتصير؟ 1 2 صاروا sorted و5 4 3 6. برجع بتطلع الباقي، مين ال minimum؟ 3. فاذا 3 بدها تعمل swap مع مين؟ بتصير 1 2 3 4 5 6. Okay؟ صار هلا شو عندي؟ ل 3. هلا هون حيعمل swap مع حاله، انا بكتب steps اللي زي ما بنحاسب اذا وصلت لهون، okay؟ انه شفتها هاي، انه هون بدها تصير 1 2 3، ال four تطلع minimum، يعني حيحطها محلها، حتخليها محلها، يعملها swap مع نفسها، وال five كل step swap. Swap، exact. هاي بالنسبة لشو؟ ل 6 ما بتعمل swap مع حالها. لا 6 لا بتوصل بس للقبل الاخيرة، ايه الاخيرة لا ما بحسب، عشان هيك قلت لك عدد ال n تر عدد ال length تبع ال array minus 1 ال swaps. Okay؟ طيب خلصنا هلا شو؟ Selection. بيجي لوين؟ Insertion. Insertion شو هي اول شيء؟ 2 1 5 4 3 6. بعتبر ال 2 sorted. بلش بمين؟ 1. Compare مع مين؟ مع ال 2. بما انه ال 1 less than 2 شو بدي اعمل؟ Swap. شو بدها تصير؟ 1 2 5 4 3 6. ايه هاي خلينا نكتبها بغير طريقه. ال temp شو بدي احط فيها لل temp؟ بال element اللي عم بعملها study هلا، مين هي؟ 1. بعمل لها comparison مع مين؟ مع ال 2. بما انها اصغر من ال 2 يعني لازم زيح ال 2، شو بتصير؟ 2 2 5 4 3 6، وبرجع على ال 1 وين بحطها؟ هيك بدنا 1 2 5 4 3 6. هلا مين بدي اجيت؟ 5. 5 بعمل لها comparison مع ال 2، اكبر منها بوقف ولا بعمل shift شيء. 1 و 2 صار. Okay؟ هلا ساقط. هلا اجت مين؟ 4. 4. ال four بعمل لها comparison. حلها مضبوط. اجت ال four بعملها comparison مع ال five، بما انها اصغر منها شو لازم اعمل؟ shift. بعمل comparison مع ال two، بما انها لا يعني 1 وال 2 مضبوطين، اذا بعمل 1 2 5 5 3 6، وال four وين بحطها؟ 1 2 4 5 3 6. هلا اجت ال three بعملها comparison مع مين؟ شو بتصير؟ 1 2 4 5 5 6، فاذا ال top شو فيها هلا؟ 3، وال four كمان بدي زيحها 1 2 4 4 5 6. اذا انتم اختصرتوا هاي بهاي ما في مشكلة، okay؟ فاذا وين بحط ال three؟ 1 2 3 4 5 6. هلا مين اجت؟ 6 5 5 عملت comparison مع ال four طلعت sorted، وال6 عملت comparison مع ال five طلعت sorted. Okay؟ هيدي ال steps. مش الحال؟ قبل ال 1 2 ثابت كانوا sorted. ايه ثابت، قلت له ثابت. Okay؟ كلنا okay شباب؟ لكن ليكو هون هو عاملها نفس الشيء بس عاددهم كم swap وكم شو comparison. اجى بلش ال two sorted، قارن ال two مع مين؟ ال1 مع مين؟ مع ال two، طلعت ال1 اصغر، شو بيعمل؟ عمل 1 comparison 1 swap. رجع اجت ال five عملها compare مع ال two، يعني 1 compare لانه طلع كم swap؟ ولا swap، هون ما عملت swap صح؟ اجت ال four عملها compare مع ال five وعملها compare مع ال two، طلعت لازم تقعد محل مين؟ ال five. هون كم swap عمل؟ 1 swap 2 compare و2 compare. اجى لهون 3 عملها compare مع ال five، يعني حتعمل swap. وال3 مع ال four كمان شو حتعمل؟ swap. يعني كم swap هون؟ 2. وال3 مع ال two، يعني بيعمل دائما عدد ال compare اكثر وحده من عدد ال swap. يعني عم بيعمل compare لجواب انه نتيجته لا، وقف stop. Okay؟ اخر شيء شو اجت؟ 6 قارنها مع مين؟ مع ال five. هون حيعمل comparison وحده بس حيعمل swap. هاي ثالث، third method. Third method هي ال merge. فاذا هي اول اثنين شوي قرب لبعض، هي بعيد يعني. Merge and so merge sort. How does it work? If a list has one element or zero، معناتها هيدي شو؟ هون يا شباب بالكود تبعها بال Java بدها تستعمل ال recursion. هاي اسمها ال quick sort؟ لا، هيدي merge sort، quick sort ما حناخدها. بس اذا 1 element او 0 element sorted بكل ال بكلهم، بس هون بستعملها لانه بستعملها ك base case. Okay، عشان هيك ذاكرها، هونيك ما همته يعني. If a list has more than two splits, two elements, two, more than two, split into two separate lists. يعني إذا أنا عندي list بثمانية، هو مثل البازل، بتضلك تفكيها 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 لتصير element element element، ترجع بتركبيها. Okay؟ يعني هون شو بدنا نعمل؟ نفكها split. Okay، يعني إذا كانت 8 بعملها شو؟ 4 4، برجع 2 2 2 2، برجع 1 1 1 1 1 1 1 1، ساعتها وبرجع بحاول شو اعمل؟ Merge، بس مع sorting. Merge كل element فكيتهم من بعضهم برجع بعملهم merge مع sorting. هاي اذا بدنا هي اقل timing وهي اسهل وحده. Okay؟ فاذا perform this algorithm on each of those smaller lists، يعني بتضلك تفكهم، take the two sorted list and واخر شيء شو برجع بعمل لهم؟ Merge. اذا كانوا elements عددهم odd. Odd حقيقة. هاي كم element؟ كم element فيها؟ 9. 9. قسمتهم 5 4 او قسمتهم 4 5، اثنيناتهم correct. Okay؟ هو حسب الكود اللي انت كاتبه، بس انت فيك تكتب كود انه تقول اول list بقسمها هي 4 والثانية 5، وفيك تعمل بالعكس. هلا بنشوف. 9 over 2. 9 over 2 انت برافو عليك، ما هيك هني عاملين integer، والثاني بتقول اذا بعدد ال elements بينقسموا على ما بينقسموا على اثنين، زيد على وحده منهم واحد. Okay؟ هلا هي حنشوفها بالكود. هلا شباب حيجي اول شيء قسمها شو هي كم element؟ هو ما عم يعمل sorting بس عم يعملها split. ها؟ فاذا هي فيها 9، عمل 4 5 5، رجع كمان ال four قسمها لشو؟ ل 2 كمان split. هاي قسمها ل 2 2، ال merge اللي قسمهم ليعملهم split هن اللي بيجمعوا مع بعض، يعني ما بيحق لي اخذ ال 35 مع 68، بدي اخذها مع هول. فهمنا؟ وحيبلش من وين؟ من اي level؟ okay، مين هلا بيعمل sort؟ هون شو بده يعمل؟ بده يحط zero. okay، هلا حيرجع يمشيها up، يعني هلا حيبلش من تحت ويمشي up. يعني منين بلش هلا؟ من 0 4. شو لازم يعمل؟ هلا هاي مع هاي، وهون اثنين مع بعض، وهون اثنين مع بعض، وهون اثنين مع بعض، ما مثل يعمل لهم split عم يرجع يجمعهم. مين اكبر؟ فاذا هون شو بدها تصير؟ 699، هون 1586، هون عملها غلط 3558. okay، وهونيك شو 0486. okay، هلا هيدي سهل سهل ان نعملها trace، نكتب لها ال algorithm، بس ال coding تبعها اصعب شيء. okay، مين كفى؟ كيف قسمها بس بالكود؟ ايه؟ كيف قسمها؟ كيف هذا split؟ هلا بشوف. بعدين شو عندنا هلا؟ بده يطلع على ال level الاعلى، بده يجمع هون مع هون، يعني هون هلا بده يجمعهم، كيف يجمعهم؟ 6 15 86 99 35، sorry 0 4 35 58 86، بهالبساطة يعني. يعني على كل level عم يطلع عم يرجع يحطهم مرتبين. هلا بنشوف كيف بيعملها. okay؟ فاذا هيك صارت، وبالنتيجة بياخذ هول ال four element مع هول ال five element، شو بيعملهم؟ okay؟ يعني شو صارت؟ 0 4 6 15 35 58 86 86، لانه مثل بعض 99. okay؟ هيدا example ثاني، هيك بالامتحان بدنا نرسمه. okay؟ هيك very important. ها؟ بلشنا من وين؟ كم element فيها؟ 7. هون عامل 4 3، من شوي حط الكبيرة بالاول. okay، ما مشكلة. رجع هي شو قسمها؟ 2 2، هيدي شو؟ 2 1، وبعدين هاي 1 1 1 1 1 1، وهيدي بعدها 1. هلا كيف بيرجع بيعمل addition؟ اللي كان عمل لهم split على اساس انه بيعمل addition، يعني رجع عمل addition لهول، شو حاط؟ 27 38، هون 3 43، هون 9 82، وال10 نزلها. هلا هول ال two مع بعض رتبهم 9 10 81، هول مع بعض شو اخذ؟ 3 27 38 43، وعلى اخر level شو؟ كمان. كمان. okay؟ nice. اول شيء كيف قسمهم 4 3؟ لا، ما هني 7. هو بياخذ. فبدك 4 3 او بدك 3 4، ما مشكلة. كيف 5 5؟ لا، بدك تاخذ النص تقسم على 2، اذا ما انقسم على 2 نص تاخذ على وحده plus 1. هون كمان عم يفرجينا كيف ال split، وهون هيك شوي قريبه للكود، بس نحن بالامتحان لما نرسمها نرسمها اللي عملناها. هون اخذها عمل split over 2، يعني دائما split over 2، اذا كانوا odd وحده بتزيد عليها واحد. okay؟ هولي 8 ظابطة، اخذوا شو؟ 4 4، رجعوا 2 2 2 2، رجعوا شو؟ 1 1 1 1. هلا بيرجعوا شو بيعملوا؟ merge، بيحطهم ب array وحده، ومن بعد ما يحطهم ب array بيشوف كيف بيرتبهم. رتبهم 9 12 4 99 1، رجع كمان هول اثنين حطهم ب array وحده ورتبهم، يعني بيجمعهم ب array وبيرجع بيرتبهم. okay؟ ليوصل لشو؟ Sorted array بالاخير. okay. بس ما كان في رح افتح الكود تبع ال merge sort. بدي كلنا نركز الكود تبع ال merge sort هو ب Word file لحاله، okay؟ هذا الكود تبعه. ايه، رح شايفين. ماشي. هو كثير، بس في comments كثير صح؟ ايه، في comments شرح. شيل لك، شيل لك. شرح. شيل ال comment هلا. شباب. ال merge sort، اول شغله ال input تبعها مثل ما قلنا اكيد كله array، وبدي النتيجة اعمل شو؟ Sorting. بدي انا مثل ما قلت لكم هون حنستعمل ال recursion. شو بدي اول شغله؟ Base. Base case. قال لك بتضلك تعيد طالما ال array، if array dot length اكبر من 1. اكبر من 1، يعني if array dot length اكبر من 1 حفوت عليه، اصغر من 1 ما بفوت اصلا، ما بيعمل شيء لانه بيعتبرها شو؟ Sorted. Okay؟ طيب شو قلنا اول step؟ انتو شو اول step قلنا؟ بدنا نقسم ال array لاثنين، يعني ال size اول شيء بده يحسب ال size تبع ال array، two arrays الجداد. فقال لك int elements in A1، يعني هلا هي شو اسمها الاساسية؟ Array. فاذا عندي اول وحده اسمها شو؟ Array. Array. هيدي ال array مثلا بده يقسمها لمين؟ ل two parts. اول وحده قال لك انت انا بدي اعرف لها طولها هي قد ال array over 2، وثاني وحده كمان هي قد اول وحده، بس ليكوا شو حط condition؟ قال if array dot length modulo 2 equal 1، يعني كانت odd، زيد على وحده منهم 1. هلا هو نقى مين اللي زاد عليها؟ على الثاني، يعني دائما عم تكون الثانية اكبر من الاولى ب 1 اذا كانت odd. Okay شباب؟ Okay فهمنا كلنا لهون؟ Okay. اجى هلا شو عمل؟ خلق اثنين array. اول وحده array 1 قد ال size تبعها A1، elements in A1، و array 2 AR2 قديش ال elements تبعها؟ هلا مبدئيا هاي array فيها zeros، صح؟ إيه. بدي بلش شو اعمل هلا برايكم؟ شو step الثاني؟ بدي اعبيها. بدي اعبيها. اول اثنين مثلا عبيهم هون، وثاني اثنين وين عبيهم؟ بالثاني، صح؟ يلا بشو بدي؟ بدي for loop. For loop قل له امشي من هون لحد ال length تبع هاي، عبي بهاي، ومن ال length على النص، على اخر، على ال length تبع ال array، يعني هون هاي array 1، هاي array 2، بدي اقول له عبي هو ب array 1، ومن array 1 وطلوع لل array كلها عبي وين؟ ب array 2. خلينا نشوف كيف بده يحط. هو شباب ال code not difficult، بس اذا نحن مثل ما يعني مثل ال logic اللي عم نفكر فيه ما هو عم نكتب. Okay؟ شوفوا هون شو جيت قلت انا؟ For int i equal 0، من ال zero لوين؟ لل array 1، يعني مثلا اذا هي فيها اثنين elements لل two، يعني حيوصل 0 1، يعني هن اثنين. ها؟ هي بعرف شو عمل؟ عبيها لل array 1 بمين؟ من ال elements، يعني ال zero وين حيعبيها؟ بال zero. يعني اذا هيدا في مثلا 7 3 5 6، شو حيعبي؟ او 6 5، خلينا نحط، شو حيعبي هون؟ 7 3. مش الحال؟ خلصت. جيت بالثاني، بالثاني بدي له كفي، بدي كفي من وين؟ من ال array 1، شو هو اخر element وصل لها؟ هي هاي. فاذا element in array 1 لوين؟ Element in array 1 plus array 2، كان في انه هون ال array dot length، ما هي يعني لا اخرها. Okay؟ شو عمل؟ ليكوا هون هيدي بتختلف شوي. خذ ال elements اللي بال i اللي هن وين هلا ال i صارت؟ هون وهون، على 2 على 3 بدها تمشي، عبيهم وين؟ رجعهم لل zero. ها؟ فشو قال له؟ I minus، i minus، هي ال i منين حتبلش؟ 2. لما بتقول له انت من ال 2، 2 minus 2، يعني رجعته هون لوين؟ على ال zero، وعبي ال i، يعني عم عبي 2 اللي هي 6 هون، وعم عبي ال 5 هون. هيك شو بكون عملت؟ عبيته. هلا شباب هاي اذا بدي اقعد اقسمها حسب قد ايه كبرها لل array، صح؟ فهون شو عمل؟ مين بيقول لي شو عمل هون؟ عمل واحد جديد. لا، عمل recursive calling، يعني رجع عيط لها نفذها بس على مين؟ يعني رجع هاي نفذها على هاي، نفس العملية، كمان لا يقسمها شو؟ انت حتوقف لما تصير 1، لما تصير 1. فهمنا او لا؟ Okay. هلا انا عملت sorting هون ولا شيء، بس عم اقسم. Okay؟ بس splitting. هلا حبلش شباب، هلا هون بدي تركيز شوي. اخذ ثلاثة variables i j و k، حطهم ثلاثتهم zero. هلا بدنا ال i، ال i مبدئيا هي ال index اللي ماشي على ال array، على ال array. ال j هي على ال array 1، وال k بده يمشي على ال array 2، وثلاثتهم بشو بلشوا؟ بال zero. هلا وين شو المشكلة شباب؟ انه انا بدي ارجع شو؟ حطهم بس مرتبين. Okay. هلا خليني انا اعتبر انه هول مرتبين هيك وبدي اجمعهم، ها؟ فاذا هاي 5 6، هيك وصلت لمرحلة بالنص، هلا بدي اعمل لهم شو؟ لشوف كيف بده يرتبهم، لانه انا اذا عملت stack recursion عم ترجع تعمل الكل. Okay. ليكوا شو؟ While array dot length، array 1 dot length not equal j، يعني ما بتساوي. يعني أنت فوت عليها هيدي. كان في عندك طالما ال array 1، هلا بأول step عم بحكي، array 1 dot length ما بتساوي zero و array 2 dot length ما بتساوي zero بتفوت. مبدئيا ال array 1 dot length بتساوي صفر، هاي بتساوي صفر، لا يعني بيفوت. okay، شو حيعمل؟ ليك شو رح يعمل. هلا بقول شو قصتها للصفر، ليه مختارة j j ومختار هون k؟ حنقول if array 1 of j less than array 2 of k، قديش اول شيء ال j وال k؟ zero. zero. شو عمل له؟ array 1 of 0 يعني مين؟ 3. ركزوا كثير معي. less than array 2 of 0 اللي هي مضبوط اصغر منها. عم بتقول له اذا اصغر منها، اذا اصغر منها شو عمل؟ هاي ال array، هاي ال array هلا عم بعتبر هي فيها elements بس حاعتبرها فاضية لانه بدي ارجع اعبيها بالتظبيط. قلت له شو عمل؟ array of i، يعني بما ان هاي اصغر من هاي مين لازم احط بالاول؟ اول شيء 3. فقلت له اذا هاي اصغر عبيها هون، يعني قلت له array of i equal array 1 of 0، يعني شو حطيت بال array of i؟ هيدي ال i، وين ال i؟ على ال zero. شو قلت له؟ حط هون مين؟ 3. عم بمشي عم بعمل trace بس. قلت له حط 3. بعدين شو عملت بال i؟ مين ال i؟ هاي ال i، زدتها واحد، يعني وين صارت ال i؟ على 1. وشو عملت كمان بال j؟ ليه زدت ال j واحد؟ لانه 3 خلصت منها، فاذا هيدي صارت ال j. ما زدت ال k لانه بعدني شو؟ بعدني هيدي ما عملتها. ما حطيتها. okay؟ بكفي بكفي. شو رجع عمل؟ قال رجع عمل comparison. اول شيء وصلت على ال length array 1 dot length، شو صارت ال j هلا؟ شو صارت ال j هلا؟ 1. array dot length، قديش ال array dot length؟ قد ال array 1 dot 2، 2 dot length 2، 2 بتساوي ما بتساوي واحد؟ هو طالع بعدها ما بتساوي، okay؟ بكفي. شو عم يجي هون؟ رجع قارن، قارن مين مع مين هلا؟ 7 مع ال 5، ما حيفوت على ال if لانه ال 7 مش اصغر من ال 5، في else حيفوت لوين؟ على else. اذا else منطقي انه ما بيجيب هاي لهون، مين بده يجيب لهون؟ شو يعني else؟ يعني هاي اصغر من هاي. شو جاب هلا لهون؟ 5. فاذا اجت ال 5 وين قعدت؟ بال array of i. مين اللي لازم يزيدهم plus 1 هلا؟ بيزيح ال i لهون وال k. صح؟ معي لهون؟ فاذا عبيت 3 وشو رجعت عبيت؟ رجع فات وبعده ال test مضبوط ما وصلت لل length. عمل test على مين؟ على 7 وال 6. 7 greater than 6 less than 6 no، ما بفوت على ال if. لوين حيفوت؟ على ال else. شو حيعمل هلا يا شباب؟ حيجي يحط مين؟ 6 هون، okay؟ وشو حيعمل بال i؟ بزيدها واحد، وال k حيزيدها واحد، طلعت لبرا. فاجا هلا صارت قد ال length، صارت ال k قديش؟ 2 ظهر. بس وين المشكلة؟ صار في السبعة، يعني انت عم تقول له مجرد ما وحدة قلبت لها اخر element وقف، عمل لها case تحت، ليك شو عامل تحت؟ قايل له while اذا اللي ما وصلت لل length بعد خذ ال element وعبيها وين؟ بال array، بال i. يعني اذا وحدة ما وصلت لل length، يعني مين اللي ما وصلت؟ يعني مش array 2 ما بفوت على هاي لانه هاي وصلت لل length، بفوت على شو؟ على array 1 وبينقل السبعة وين بحطها؟ array i. خلص. okay شباب؟ سهل الكود. طيب. okay، بالنسبة لل merge sort هو ال important اكثر مثل ما قلنا شو اسمه؟ ال algorithm، ها؟ يعني bubble sort. This is the fourth method. This is yes. بيجي output عليها مش الكود، بكتب لنا كود يعني مش ال output. ايه؟ بيجي output على الكود تبعها. ممكن. شو عملنا يعني؟ ما ندفع. يلا شباب، bubble sort. ليكو ال bubble sort. ال bubble sort move from the front to the end. تمشي من وين لوين؟ من الاول للاخير. بتاخذ كل اثنين consecutive وبتقارنهم ببعضهم. اذا لازم يبدلوا بتعمل لهم تبديل. Very easy. فاذا bubble the largest value to the end، وهي هدفها بالنهاية. باول method كنا ناخذ اصغر وحده على الاول، هون بطريقتنا هاي حناخذ اكبر وحده على الاخر، يعني حتلاقي حتلاقي step by step ال array عم بتصير sorted من الاخير، اللي عم تاخذ الكبار الاول. كيف ال method؟ ببلش 77 مع مين؟ كلنا نركز. لازم يصير في swap هون او لا ليترتبوا؟ Yes. فاذا هاي شو؟ Swap. شو صارت؟ 44 42 77. هلا شو بتاخذ؟ اللي حد بعض، يعني اول اثنين بترجع بتاخذ الثاني مع الثالث، بترجع بتاخذ الثالثة مع الرابع، فاذا اخذت مين هلا؟ 77 مع مين؟ 35. لازم يعملوا swap؟ Yes. فاذا بيعملوا شو؟ Swap. هلا بياخذ مين؟ 77 مع 12. لازم يعملوا swap؟ Yes. هلا بيعمل compare بين مين ومين؟ 77 100. هون no need to swap. 101 and 5 في swap. شو بالنهاية؟ بالنهاية أخذت أكبر element لوين؟ على الآخر، بس انتبهوا بعده ما not sorted. هلا برجع بعيدها بس بوصل لوين؟ عاملها بالآخر وحدة. Okay؟ يعني مين باخذ هلا؟ انتوا قولوا لي. باخذ مين؟ حاشتغل. أول اثنين لازم أعمل swap؟ Yes. شو بتصير؟ 35 42 12 77 5 101. برجع مين باخذ؟ لازم اعمل swap. 35 12 42 77 5 101. برجع باخذ مين؟ كمان 35 12، ما هيك؟ ما بنعمل لها swap. 42 77 5 101. هلا مين باخذ؟ 77 وال 5 بدهم swap. 35 12 42 5 77 101. حلاحظ انه اخر اثنين شو صاروا؟ برجع ببلش بوصل لوين؟ لل five. ها؟ فاذا هون شو في swap؟ 12 35 42 5 77 101. شو باخذ هلا؟ Okay، 12 35 42 5 77 101. هلا مين باخذ؟ معمول swap. كمان 12 35 5 42 77 101. هلا شو صارت؟ Sorted. هلا مين عندي؟ اول ثلاثة قلم، فهمنا؟ كمان نعمل swap، شو بتصير؟ لا ما بنعمل swap، نعمل swap هون بس على الثانية نرجع. Okay؟ فاذا هون example خلينا نشوف هو هذا ال algorithm. هون ما كاتبينه بال Java، not important. بدنا بس نخلص الشرح، تشرحي لي شوي ال quick sort. ايه مش ضمن، مش لا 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 لحالها انه عايزها بال TML والاستاذ ما كان يشرح لي. بنكفي. فاذا بنكفي شباب. عم ببلش من ال1 لوين يوصل؟ على n minus 1 لكل ال elements، ويعمل دائما comparison بين شو؟ Two consecutive elements، واذا لقاهم less than شو بيعمل؟ ال index i لا بيعمل swap. Okay؟ هون عم يرجع يفرجينا اياها شباب. هون عم يفرجينا كل step اللي كتبناهم نحن على اللوح. Okay؟ طيب هون عم يرجع يفرجيني اياه هون كيف عمل comparison step by step. طيب فاذا what if the collection was already sorted؟ ساعتها شو بيصير؟ What if one only a few elements were out of place and after a couple of bubble ups that the collection was sorted? We want to be able to detect this and stop early. يعني هون شو قصده شباب؟ انه ممكن تكون هي already sorted، يعني انا عم بيجي اعمل comparison واعمل steps زايده وهي شو؟ Already sorted. هون شو عم بيقول لنا؟ We can use a boolean variable to determine if any swapping occurred during the bubble up. Okay? If no swapping occurred ساعتها ما ضروري نكفي، صح؟ Then we know that the collection is already sorted. يعني مجرد ما توصل لمرحلة انه ما يصير ولا swap، لانه انا عم برجع اعيد من الاول لقبل الاخير، لو هي sorted ساعتها انا شو بعمل؟ هون مثل عندي variable boolean flag، هيدا شو بحطه؟ Needs to be reset after each bubble، يعني برجع بحطه zero بعد كل وحده. لما على certain line بلاقي انه ولا swap صارت، ساعتها شو بعرف انا؟ انه هيدي sorted، بوقف. Okay؟ بعمل counter مثلا بال while. يعني هون اذا بنشوفها، هون عم بيقول لك شو؟ Boolean شو سماه؟ Exchange، حطوا اول شيء شو؟ False. مش من ال zero لوين؟ A dot length minus path اللي هي قديش اول شيء؟ Minus 1. قال لك if A of R dot compare to، يعني عم بيشوف ال comparison، يعني هون اذا minus positive، okay؟ ساعتها هون شو يعني؟ يعني ال element اللي بعدها اصغر من شو؟ من اللي قبلها، يعني شو لازم اعمل؟ Swap و exchange حتى true. ليه؟ انه صار في swap. يعني ساعتها انت مضطر تكفي. Okay؟ ايه، while exchange، انت بتوقف لما بتصير ال exchange شو؟ لا، كل مرة عم يرجع يعملها false، إذا ضلت false، يعني إذا ما فاتت هون عملت swap، إذا ما فاتت عملت swap حتضلها شو جوابها؟ False. False، ساعتها ببطل يفوت على ال loop. يعني هو دايما كل ما بيفوت على ال loop شو بيحطها؟ False. False. مين اللي حيغيرها؟ إذا عمل swap بتصير true، بيرجع بعيد بكفي الشغل. امتى بيوقف؟ لما تصير شو؟ False. إذا بقيت true بقي عم بحرك. Okay، هيدا example فينا نشوفه. طلعوا شباب، شو ال exchange اول شيء؟ False. False. اجى اول اثنين على index شو؟ عمل شو؟ Swap. فاذا شو صارت لما عمل swap؟ تحولت لشو؟ ل two. مشي على هاي كمان 45 9، بعدها true، true، swap، true، swap، true، swap، true، swap، true. فاذا هون true يعني بده يكفي. رجع شو اخذ؟ هذا رح Finished first bubble. شو اخذ هلا؟ No swap. ها؟ هون صار swap، يعني مجرد ما وحده تصير swap يعني بعدها مش مرتب. هاي swap، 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 رجعها شو؟ عم يرجعها بعد كل step false. قارن هلا شو؟ Swap. مجرد ما وحده عملت swap دغري هاي بتتحول ل true. Okay؟ مش كلهم ضروري يكونوا true، يعني لما تخلص ال line كله. Okay، هون كمان هلا طلع 6 وال 14 ما في swap، no swap، no swap. بما انه no swap طلعت false، ضلت false، وقف، ما كفى على البقايا. Okay، مع انه هو كان عنده بعد شو؟ بعد بده يقارن ال 6 مع ال 14 ومع ال 23. Okay؟ فاذا هاي شباب بالنسبه لشو؟ لل bubble. فاذا will move the largest value to the correct location، هو اول step على اخير بيرجع لعند. وامتى بتوقف؟ طالما اذا bubble up كانت شو؟ Okay. This example we will solve it using merge sort, insertion, selection و bubble sort. رح اعمله على ال four algorithms. Okay شباب؟ Okay. اللي ما كان على اول يرجع يركز معي. رح بلش بشو اول شيء؟ Selection. اول وحده درسناها هي مين؟ Selection sort. اكيد بال exam حيجي هيك يا شباب. رح بلش شو شباب؟ حكتبها مثل ما هي اول شيء 45 3 15 9 20 7 11 30. شو بتقول ال selection؟ Select the minimum and swap it with the first element. أول step. Which is the minimum? 3. We'll swap it with شو بدها تصير؟ 3 45 directly 15 9 20 7 11 13. فإذا هاي شو بتكون؟ Sort. برجع بتطلع على remaining elements and we will search for the minimum. 7 swap it with مين؟ 45. 45 3 7 15 9 20 45 11 13. انتبهوا لازم كل وحده تعرفوها لحالها، لانه هون اصلا اذا بلخبطوا يعني ممكن تدخلي الاثنين مع بعض. Okay؟ هلا شو بعمل؟ Search for the minimum، مين ال minimum؟ 9 3 7 9 15 20 45 11 13. هون sorted. Which is the minimum? 3 7 9 20 44 20 45 15 30. Which is the minimum? 13. 13. Swap it with 20. 3 7 9 11 13 45 15 20. 15. Which is the minimum? 15. 15. Swap it with 45. 3 7 9 11 13 15 45 20. هون شو صاروا؟ Sort. هلا عندنا 45 with 20، كمان عندنا شو؟ Swap. 3 7 9 11 13 15 20 45. Okay? هاي with respect to what? Selection sort. The second method Insertion. Is what? Insertion. Insertion sort. في اجوبه بتصل ولا لا؟ ال selection بلا selection وال insertion وال merge ال bubble لا. Okay، لانه هو بس طالب وحده. Insertion، شو بتقول ال insertion؟ اول وحده sorted. ال insertion, the first element is sorted. I will write it as it is. 45 3 15 9 20 7 11 30. ناخذ مين؟ 3. Compare it with the first one. شو بتصير؟ اول شيء حطوا لي ال temp هون، ضروري تحطوا ال temp. Temp مين؟ 3. شو بعمل هلا؟ 45 45 15 9 20 7 11 13. هلا بتيجي وين بتقعد 43؟ 3 45 15 9 20 7 11 13. هلا شو في بال temp؟ هلا مين بيجي على ال temp؟ 15. 15 compare with 45 و compare with 3 greater than 3، بدها تقعد محل ال 45. 3 shifted 45 45 9 20 7 11 13. وين برجع بحط ال 15؟ 3 15 45 9 20 7 11 13. هلا which element؟ 9. Compare with مين؟ 45. لازم تزيح ال 45. Compare with مين؟ تمام. لازم تزيح ال 15. شو بتصير؟ بس 3 لا. هون شو في بال temp هلا؟ 9. 3 15 15 45 20 7 11 13. وين لازم احط ال 9؟ 3 9 15 45 20 7 11 13. هلا مين اجى؟ 20. 20 with 45 بدها تعمل shift. 20 with 15 no، بس بدها تقعد محل ال 45، يعني حزيح ال 45 لهون. بس هلا شو عندي بال temp؟ 20. 3 9 15 45 45 7 11 13. وهلا وين بحط 20؟ محل انا اول 40، اول 45. 3 9 15 20 45 7 11 30. هلا مين اجى شباب؟ 7. وين لازم احطها؟ شو بتصير؟ 3 9 9. هلا هيك بدها تمرق بكذا step، بس انا بقبلها هيك بالامتحان. 15 20 45 11 30. وين بدها تقعد ال 7؟ 3 7 9 15 20 45 11 30. هلا مين بدي قارن؟ 11 وين لازم تقعد؟ محل 15، بحط 15 15 20 45. فشو بتصير؟ هون على مين عم تشتغل هلا؟ على 3 7 9 15 15 20 45 13. وين بدها تيجي تقعد هلا ال 7؟ حامحيها حطها. Okay؟ هلا مين اجى؟ Sorry، 11. هلا مين اجى؟ هي 11. هي لا هي 7 من زمان، ال seven من زمان، ال seven اجت. لا منين اجت ال seven؟ ما في seven. من قبل اجت ال seven. بعد ما عملت nine. ايه بلا بلا. Okay، بعدين شباب هلا اجت مين؟ 13. I will repeat. Same. 13. 7 هون هي. Compare مع هاي، هون كان في 10 فيها 7 محطوطة. Okay؟ 7 compare مع هاي، compare مع هاي، okay؟ هلا اجت ال 13. 13 compare مع مين؟ 45، 20، 15. وين لازم تقعد؟ يعني هون شو بدي احط؟ 15، 15، 20، 45. وين برجع بحطها لل 13؟ محلها وين؟ هيدي بالنسبة هي أطول وحدة على طول. هاي بالنسبة لشو؟ لل insertion. هلا طب نفس السؤال. ايه على أي أساس أخذوا إنه ال merge هي أبطأ وحدة؟ هي مش أبطأ وحدة، هي أسرع وحدة. أسرع أسرع. من كفي. ال merge and sort، يلا كيف بدنا نساويها يا شباب؟ ما فهمتها؟ عن جد؟ أسهل وحدة. هاي ال merge. كم element عندي هون؟ 8. شو قسمهم؟ 4 4. عم بقسمهم أول شيء. ما عم بيرتب شيء. رجع قسمهم شو؟ 2 2 2 2. رجع قسمهم 1 1 1 1 1 1. هلا كل اثنين قسمهم بيرجع بجمعهم. يعني هون مش قسمهم بيرجع بجمعهم. يعني هلا كيف برجع بجمعهم هون؟ شو بيصيروا هون؟ 11 23. هون 5 19 مثل ما هي. هاي 7 120. 1 1 1. هاي هي ذاتها 1 130. هلا هون مع بعض بترتبهم 1 5 9 5 9 11 23. لا 5 11 هاي 19. Okay 11 19 23. وهون كمان شو بيعمل لهم؟ 7 1 7 1 13 120. واخر شيء ال 8 طرف بيرجع بيحطهم. Okay؟ مش الحال؟ شو اخر method؟ Power. ال bubble. هيدي مش مكتوبة. ال bubble sort. كيف بدنا نعمل ال bubble sort؟ شو باخذ اول شيء؟ اول وحده مع الثاني والثاني مع اول two elements. الثاني less than الاولى شو بعمل؟ شو بتصير؟ 3 45 15 9 20 7 11 13. هلا باخذ ال second مع مين؟ مع ال third. كمان شو بدها تعمل؟ 3 15 45 9 20 7 11 13. هلا مين باخذ؟ شو بتصير؟ 3 15 9 45 20 7 11 13. هلا مين؟ 40. هاي bubble. ايه ما هلا حتاخذها على الاخير بعدها ما. Okay هلا بعمل swap هون كمان شو بتصير؟ 3 15 9 20 45 7 11 13. هلا مين؟ بتصير 3 15 9 20 7 45 11 13. 3 15 9 20 7 الى swap 45 13. هلا اخذتها على الاخير. 3 15 9 20 7 11 13 45. هلا برجع بعمل من الاول بس لوين بوصل؟ هلا هي عشان هيك ما عاملين على ال bubble كبيرة. هاي بخليها شو؟ ما رح اعملها sorted. هون حيصير في swap صح؟ يعني 3 ما هو هول 9 15 20 7 11 13 45 اللي sorted ما رح اعمله. هلا مين بدي اخذ؟ 15 مع 20 sorted ما رح اعملها. 20 مع 7 شو بدها تصير؟ 3 9 15 7 20 11 13 45. 20 و11 كمان 3 9 15 7 11 20 13 45. هلا كمان بدها بعد swap 3 9 15 7 11 13 20 45. هون شو صاروا هلا؟ sorted. برجع بعيد 3 9 15 ماشي حاله. 15 7 15 7 بدي بدلهم يصير 3 9 7 15. يعني عم اشتغل على هول انا هلا. 11 13 20 45. 15 مع 11 كمان بدها تبديل 3 9 7 11 15 تصير 13 15. شو صاروا؟ هول ثلاثة sorted. هلا يمكن زبطت. هاي شو؟ زبطت. لا بس بعمل من لا بعد عندنا بس هول، بس هول، بس هول ال 9 وال 7 شو بتصير؟ 3 7 9 11 13 15 20 45. هون حتضلها false، هاي ما في swap، فاذا موقف. خلصت الدرس ولا في شيء؟ okay شباب، كلنا okay؟ okay. هيدا ال answer اللي بيحب هون هون بالتفصيل. okay؟ هيدي بالنسبة ل selection، وهيدي بالنسبة لشو؟ بس اذا مثل ما انا عملتها كمان it's okay. okay؟ بس.